شباب بعد اذنك هذول عيل ببعضهم عيل ببعضهم شباب اللي بحب الله يرجع الزين كلهم قرايبين طلع يا اولاد طلع يا شباب البيت يا شباب البيت شغله يرجع ورا يا شباب تعالوا ورا ورا كشف كل من فوق ايدك رجليكم يا شباب زتوها لبعيد وكل الله شوي شيخ هذا شيخ الشيخ المادة كده هاتوا بار بكره خالد عطيه خالد يلا نحترم يا موسى اصحابنا وين يسحبوها شباب رجعوا فوق يا شباب يا شيخ تعالوا ورا الله اكبر محمد رسول الله الله يا شباب الله اكبر شوي موسى جوال تراك بعد هذا خليك بقى معلي راسه لفوق يا شباب وينك؟ ليش عم تصيحوا؟ جاو الله وحد الله اللي يحب الله يوحد الله لا اله الا الله كان بين الطرفين شوي لا حدا يشدوا يا شباب خلونا ناخذ البيت خلص هذا يا شباب جاي تشوفوا كيف خلونا يا عجيز خلونا بعيد عنك يا شيخ انا بعمود يا شيخ على جرفايه شوي يا شباب من والله شاف صلينا على النبي صلى شوي ايدك شيل العامود ما يطلع العامود نتزوجها اجروا تحت العامود موسى اجروا تحت العامود شيل العامود لا تقع الحجره هاي جويدك شيلها هاي يا شباب شيل يا شباب ان شاء الله ارجع شيلها بس شوي يا شباب عليه اهو
شوي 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 من عندك عشان ما تمشي ارجع صلى على النبي ما يطلب من ايه ما يطلب شيخ تعال شيلوا هاي الارميل شيلوا شيلوا من هون شيلوا من هون شيلوا من هون هاي لا تقع هاي لا تخافوا قولوا يا رب بس واحد يقصر صلى على النبي بس ادعوا للولد يا شباب العبود اللهم صل على النبي اللهم صل على نبينا محمد وين الغزوه؟ الغزوه وين؟ العمود انكش العمود من ورا انكش العمود من ورا رجل تحت العمود اعطينا الغسل اعطيني لا واحد موسى بيدك من ورا من هون سند للشيخ سند صغير سند صغير عيفوه لحاله يشتغل عملك شيخ عيفوه عملك بس عملك شوي عملك بس رجعوا له عملك شيخ عملك ميه يا شباب بس طلعت مي الواحد بس والله تباري يا رب غسلوا وجهك غسلوا وجهك بس واحد يمسح له ارفع ماسح يا رب الله اكبر الناس ترفع ارفعها اسحبها من هنا انت موسى شوي شوي ها شوي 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 الله يهديك اسحبها ارفعوها قول الله واحد مسوي 10 موسى على ملك شوي شوي يا ابو شوي شوي صلى على النبي الله اكبر يلا معلش خلص خلص اجراء الثانيه ثواني بس تعالوا ارحم الشباب بس وين المي؟ جنبين السوداء هذا بس على قد ندي لك اياها مي لا لا اعطينا مي يا تراب ابن عمي شيل اجرك ونظف ابن عمي شيل اجرك شيل شوي يا ابن عم والله ما هو بشبه هذا الحارس بس ما بدنا واحد واحد بس ثواني شيل الحجره موسى شيل الحجره هاي شيلها يا شباب والله ازعل بس هدوا شوي وصلوا على النبي ايوه شيلوا من ورا يا شباب شوي ما بده لا مرحبا حبيبتي لا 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 هذا الصفرة درجة هذا درج هو على الدرجة على الاجرة يا شباب